كان تحب تكون مواطن فاعل وتقدم الإضافة ليك ولبلادك، يمكن لك تشارك بكل سهولة وتولي منتمي للمجتمع المدني وتعمل أنشطة مع جمعيات خيرية ولا علمية وثقافية، أو تولي ناشط في نقابة باش تدافع على حقوق الناس اللي معاك، أو في منظمة غير حكومية تخدم على متابعة السلطات والشأن العام وتراقب المسؤولين وتوفر للشعب معلومات على السياسات والقرارات والنتائج. وباش تنجم تشارك ويكون مشاركتك قيمة وتأثير إيجابي، يلزم تعرف اللي العمل مع منظمات المجتمع المدني هو عمل تطوعي، ما فيهش فلوس أو أرباح تتوزع. أنت تختار بإرادتك واختيارك الشخصي، كما شفنا أنك تكون جمعية مثلا أو تدخل وتنخرط في منظمة، وقت اخترت تعطي من وقتك وجهدك وتعبك وحياتك لغاية نبيلة باش تشارك في نشاطات المنظمة وتحاول مع غيرك تحقق الأهداف نتاعها المشروعة. وهوني باش تكون مساهمتك ناجعة، من المهم أنك تكون روحك وتنمي قدراتك وتكون مطلع ومتابع وتعاون بالأفكار باش تحسن مردود النشاط وتوعي غيرك باش ينخرط ويعمل كيفك. وهكا عدد كبير من المواطنين يساعدوا غيرهم ويساهموا في بناء أوطانهم بالفكر والساعد.